السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة مريم للتعليم. اليوم غادي نخدم معكم مادة الرياضيات للسنة الثالثة من التعليم الابتدائي. هذا هو المقرر. الدرس الأول: الأعداد من 0 إلى 999. عندنا التمرين الأول: أؤدي مبلغ كل دراجة باستعمال أوراق مالية من فئة 100 درهم وقطع نقدية من فئة 10 دراهم ودرهم واحد. أكمل. عندنا هذا الجدول، هذا فيه الوحدات، العشرات، المئات. عندنا الدرجة الأولى والدرجة الثانية والدرجة الثالثة. الدرجة الأولى المبلغ ديالها 462 درهم. الدرجة الثانية 925 درهم. الدرجة الثالثة 651 درهما. دابا غادي نفككو هاد العدد اللي عندنا 462. غادي نديرو 400 زائد 60 زائد 2. إذا عندنا 4 الأوراق من فئة 100 درهم، 4 الأوراق، زائد 6 عشرات، زائد 2 من الوحدات اللي هو 462 درهم. الدرجة الثانية المبلغ ديالها 925 درهم. إلا فككنا هاد العدد غادي يعطينا 900 زائد 20 زائد 5. إذن عندنا 9 أوراق من فئة 100 درهم، و2 من العشرات، و5 من الوحدات. إذا المبلغ ديال الدرجة الثانية هو 925 درهم. الدراجة رقم 3 المبلغ ديالها هو 651 درهم. غادي نفككو هاد العدد، غادي يعطينا 600 زائد 50 زائد 1. إذن عندنا 6 الأوراق من فئة 100 درهم، و5 العشرات، وواحدة من الوحدات. تمرين رقم 2: أقارن أثمنة الدراجات مثنى ثم أرتبها من الأغلى إلى الأرخص، أي من العدد الأكبر إلى الأصغر. عندنا 925 و 659. العدد اللي كبير عندنا غادي نجيو لمئات، غادي نشوفو عندنا هنا 9 وعندنا هنا 6. إذا 9 كبر من 6. إذا مباشرة غادي نعرفو بلي 925 هي اللي كبر من 659. هذا العدد الأكبر، الرمز ديال أكبر تيكون هكا. إلا درنا ليه هكا تعطينا 7. إذا هذا هو الرمز الأكبر. عندنا 462 925. غادي نشوفو وين هو العدد اللي كبير وين هو العدد اللي صغير. عندنا هنا 4 أصغر من 9. إذا العدد 462 أصغر. هذا هو الرمز أصغر، هكذا تنكتبو، أصغر من 925. عندنا 462 و 659. كيف ما قلت لكم، شوفوا العدد اللي عندنا في المئات، عندنا هنا 4 وعندنا هنا 6. إذا 4 أصغر من 6. إذا العدد 462 أصغر من 659. هنايا
غادي نرتبو الأثمنة من الأغلى إلى الأرخص. العدد اللي كبير عندنا هنا هو 925. 925 أكبر من 659 اللي هي هادي. 659 أكبر من 462. غادي نمرو دابا للتمرين رقم 3. أكمل. عندنا 253 عدد من 3 أرقام. إذن الرقم 3 هو رقم الوحدات، يمثل 3 وحدات. الرقم 5 هو رقم العشرات، يمثل 50 وحدة. الرقم 2 هو رقم المئات، يمثل 200. الوحدات هنا عندنا 3، 1 2 3. العشرات عندنا 1 2 3 4 5 عشرات. المئات عندنا 2 هو 253. إذا هاد 253 غادي نكتبو هنايا 200 زائد 50 زائد 3. إذن 253. 253. غادي نمرو للتمرين رقم 4. التمرين رقم 4. أكتب كل عدد كتابة رقمية. عندنا العدد الأول، العدد الثاني، العدد الثالث، العدد الرابع، العدد الخامس، العدد السادس، العدد السابع، العدد الثامن. إذن عندنا العدد الأول يتكون من 100 وحدة و10 وحدات و4 وحدات، يعني العدد هو 114. العدد الثاني يتكون من 300 و2 من العشرات و6 من الوحدات. إذا العدد هو 326. العدد الثالث يتكون من 2 من المئات و8 من الوحدات. إذا العدد 208. العدد الرابع عندنا 300 زائد 4 هي 304. العدد الخامس 500 زائد 60 هي 560. العدد السادس عندنا 900 زائد 60 زائد 7 هي 967. عفوا. العدد الثامن 450. 450. العدد الثامن 606. 606. عندنا هنا التمرين رقم 5. ولونوا بطاقة القيمة الوضعية لكل رقم ملون. عندنا هنا 111 رقم الملون، عندنا اللي بنا نلونو البطاقة ديالو.
أنا هنا راه لونتهم. القيمة الوضعية لكل رقم هنايا عندنا 1/100، إذن 100. غادي نلونو هاد البطاقة. 589 القيمة الوضعية لهاد الرقم هنا هي 80. 769 القيمة الوضعية لهاد الرقم هنا عندنا 900، عندنا 90. غادي نلونو البطاقة اللي فيها رقم 9. القيمة الوضعية للبطاقة 324 هي 300. عندنا في هذا العدد 256 القيمة الوضعية لهاد 256 هي 50 هنايا. استثمروا ولاحظوا عدد المئات والعشرات والوحدات اللي هما هادو. لدينا هنا 3 من المئات، 1 2 3. وعندنا 3 من العشرات، وعندنا 5 من الوحدات. العدد هو 335. 335. ثانيا اكتب قيمة كل رقم. الوحدات عندنا 5، العشرات عندنا 3، المئات عندنا 7. إذا هنا غادي نديرو 700. العدد عندنا هو 735. 700. العشرات غادي نديرو 30، الوحدات 5. ثالثا أرتب أثمنة الأجهزة من أرخص جهاز إلى أغلى جهاز. عندنا هنايا مجفف الشعر، مصورة، مكواة. الثمن ديال مجفف الشعر هو 250 درهم. ثمن المصورة 875 درهم. ثمن المكواة 378 درهم. إذا هما طلبوا منا في هذا التمرين باش نرتبوا الأجهزة اللي هما هادو من أرخص ثمن لأغلى ثمن، من أرخص جهاز إلى أغلى جهاز. إذا عندنا العدد اللي صغير هنا، الثمن اللي صغير عندنا هنايا هو 250 درهم ديال مجفف الشعر. غادي نكتبو 250. أصغر من 378. 378 هي العدد اللي تابع 250. 378 أرخص من 875. إذا قلنا غادي نرتبوا هاد الأثمنة من الأرخص إلى الأغلى. عندنا 250، 875، 378. إذا العدد 2 هنايا راه هو اللي صغير سبقناه درناه. عندنا هنا 8، إذا 8 كبر من 3، إذا غادي نسبقو 3 نديروها هنا اللي هي 378. نعاودو تاني، عندنا بيبقى لنا ثمن المصورة هو أغلى جهاز اللي هو 875 درهم. رقم 4 أكملوا ملء الجدول. عندنا 354. 300 زائد 50 زائد 4 وحدات و5 عشرات و300. إذا جمعنا هي 354. إذا 4 هي الوحدات، 5 هي العشرات، 3 هي المئات. فهاد الخانة هادي عطاونا 6 وحدات و8 عشرات و5 مئات، هي 500.
وستة وثمانون، وستة وثمانون. هنايا غادي نجي ندير 500 زائد 80 زائد 6. إلا جمعنا العدد هنايا غادي تعطينا 586. عندنا هنا 700 زائد 90 زائد 2 هي 792 و92. عندنا 2 هي اللي بنا نديرو في الوحدات، 2 وحدات، 9 عشرات، 700. إلا جمعنا هاد العدد هو 792. 792. عندنا هنا 165 هي 100 زائد 60 زائد 5. إذا الوحدات هما 5 وحدات، 6 عشرات، 1 100 هي 165. 165. نمروا للتمرين رقم 5. أستعمل الأرقام 1 و2 و3 وأكون كل الأعداد من 3 أرقام وأرتبها من الأصغر إلى الأكبر. غناخدو 1 2 3 حيت بنا نرتبو من الصغير للكبير. أصغر من 1 3 2. إذا عندنا 123 صغر من 132. 132 أصغر من 213. 213 أصغر من 231. 231 أصغر من 312. 312 أصغر من 321. أتمرن من جديد. ألاحظ الخريطة وأقرأ الجدول وأرتب أطوال الأنهار من الأطول إلى الأقصر. عندنا هنا في الجدول اسم النهر والطول بالكيلومتر. عندنا وادي ملوية 520 طول بالكيلومتر. وادي سابو طول بالكيلومتر فيه 496 كيلومتر. وادي أبي رقراق 240 كيلومتر. وادي أم الربيع 555 كيلومتر. وادي تانسيبت 270 كيلومتر. إذا هنا غادي نرتب طول الأنهار من الأطول إلى الأقصر. نشوف هنا هو أكبر عدد عندي. هنا عندي 555. 555 أكبر من العدد الذي يليه 520. العدد الذي يليه 520 عندنا هنا هو 496. 496 أكبر من عندنا العدد اللي صغير هنا 270.
270 أكبر من 240. إذا عندنا 555 كبر من 520. 520 أكبر من 496. 496 كبر من 270. 270 كبر من 240. نمر إلى تمرين رقم 2. أكتب الأعداد في البطاقات على المستقيم العددي وأقارنها. عندنا هنا 490 500. عندنا هنا واحد الفراغ في هذه البطاقة. عندنا 510. عندنا 520 530. إذا أنا هنا عندي 490 وهنا عندي 500. إذا إلا جيت حسبت 490 491 492 493 495 496 497 498 499. إذا هنا غادي ندير 499. هنا عندنا 500. 501 502 503 504 505 506 507 508 509 510. إذا غادي نكتب هنا 510. نكمل الحساب ديالي. 511 512 513 514 515 516 517. نكتب هنا 517. 518 519 520 521 522 523 524 525. إذا هنا في هذه البطاقة غادي نكتب 500 عفوا سمحوا لي 525 525 523 524 عفوا 525 526 527 528 529 530. إذا هنا 531 532 533. غادي نكتب 533. هادو هما الأعداد اللي حصلنا اليوم على هذا المستقيم العددي. إذا هنا غادي نقارنوا بين هاد الأعداد ونوضعوا الرمز أصغر أو أكبر. عندي هنا 491 وهنا 519. إذا 491 صغر من 519. الصغر 491 أصغر من 519. عندي هنا 490 وعندي هنا 509. 490 أصغر من 509. عندي 530 وهنا 503. 530 أكبر من 503 حيت عندي هنايا العدد ديال المئات كيساوي العدد المئات. هنايا العدد ديال العشرات أكبر من العدد العشرات هنا. إذا غادي نقولوا 530 هي اللي كبر من 503. غادي نديروا الرمز هكا. 501 510. 501 أصغر من 510. عدد المئات هنايا عندنا نفسه بحال وعدد العشرات هنا عندنا صفر والصفر هنا أصغر من 1. إذا العدد 501 صغر من 510. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذه المادة هذه، ونتمنى ان شاء الله التوفيق والنجاح للجميع.